في الساعة 3 فجرا بتاريخ لم يعلن رسميا، سمعت ذبذبة تحت أقدام سكان منطقة فوهة 12 الواقعة على أطراف مدينة صناعية قديمة. لم يكن زلزالا ولم تسجله أجهزة الرصد، بل كان شيئا آخر، نبضا، شعورا دافئا وغامضا صعد من باطن الأرض لثوان ثم اختفى كما أتى. ظنه الناس وهما، لكن في صباح اليوم التالي خرج أول فيديو. عاملة تنظيف في محطة قطارات مترو مهجورة التقطت مقطعا لا يتجاوز 13 ثانية، يظهر فيه شيء يتحرك خلف جدار مكسور بسرعة غير طبيعية، يلمع كالمعدن وله صوت يشبه التنفس البشري لكن بطريقة عكسية. المقطع اختفى من الإنترنت خلال ساعة، لكن من رآه لم ينسه أبدا. السلطات نفت وجود أي نشاط تحت الأرض، لكن في سراديب الصحف القديمة بين تقارير منسية ومجلدات لم تفتح منذ الحرب الباردة، وجد صحفي يدعى مالك عزمي شيئا صاعقا، وثيقة بعلامة حمراء مكتوب عليها: الوحدة زد، تجارب العمق الحي. كانت الوثيقة تتحدث عن مشروع بدأ سريا في السبعينات، حين اكتشف فريق حفر سوفيتي في أعماق نفق غازي قديم وجود تجاويف لا طبيعية تمتد لمسافات لا تنتهي وتحتوي على صدى حيوي، نوع من الارتداد الصوتي لا يحدث إلا إذا كانت الجدران حية. تم إرسال فرق استطلاع، لم يعد منها أحد. قيل إن المشروع أغلق وإن النفق دفن بالإسمنت، لكن الأغرب أن الوثائق تظهر توقيعا حديثا بتحديث البيانات عام 2019، يعني ذلك أن المشروع لم يغلق أبدا. مالك مدفوعا بالفضول وربما الجنون قرر أن ينزل، تواصل مع عمال قدامى وأمن لنفسه تصريحا مزيفا بصفته باحثا في ترميم البنية التحتية. دخل إلى نفق لا يظهر على خرائط البلدية خلف باب صدئ خلف غرفة كهرباء في محطة مترو مهجورة. الكاميرا على صدره، جهاز قياس موجات صوتية في يده، وخريطة مطبوعة من الأرشيف. في الدقيقة 37 من التسجيل توقف مالك فجأة، كان يسمع شيئا، صوتا لا يأتي من الخارج بل من داخله، كلمات قديمة بصوت والده المتوفى: ارجع، هذه الأرض لا تنام بل تنتظر. لكنه تابع، وفي عمق النفق وجد شيئا لم يكن ممكنا، بابا معدنيا بعرض 5 أمتار محفور عليه جملة: الطبقة 9، الوعي المدفون. فتح ودخل. ما سجلته الكاميرا بعدها لا يمكن تصنيفه بسهولة. ممرات تنبض، جدران تتحرك ببطء كما لو كانت تتنفس، كتابات حجرية على السقف بلغة لا تقرأ، لكن من يراها يشعر كأنه يفهمها. ثم وجوه، مئات الوجوه بارزة من الجدران كأنها انحفرت لحظة موتها، أعين مفتوحة تنظر. وفجأة سمع مالك صوتا خلفه، ليس وقع أقدام بل انزلاق شيء رطب. التفت ولم يجد شيئا، لكنه سمع الهمس بوضوح: لا تبحث عن الحقيقة في الأعلى لأننا دفناها هنا. الضوء انطفأ، وحين عاد البث مؤقتا ظهرت لقطة أخيرة: مالك واقفا بثبات، عيناه مفتوحتان لكنه لا يتحرك، كأنه نسخ في الجدار. التسجيل انتهى ولم يره أحد منذ ذلك اليوم. السلطات أنكرت، قالت إنه مفبرك، لكن في الأسابيع التالية بدأت البلديات في مدن مختلفة بالإعلان فجأة عن مشاريع إغلاق أنفاق قديمة. والمثير، كل هذه الأنفاق لم تسجل أصلا أنها موجودة. الآن في كل مدينة كبرى هناك أنفاق تحت الأرض لم ترسم على الخرائط ولم يتم إنشاؤها رسميا. في كل واحدة منها هناك غرفة تغلق ذاتيا، وصدى وصوت يقول: من يحفر في العمق بحثا عن أسرار العالم عليه أن يكون مستعدا لأن يدفن معه. السؤال الآن لم يعد هل هناك شيء داخل الأنفاق، بل من الذي أغلقها؟ ولماذا لا يريدنا أن نتذكر أنها فتحت أصلا؟ في أعقاب اختفاء مالك عزمي بدأت رسائل غريبة تصل إلى صندوق بريده الإلكتروني رغم أن حسابه تم تعطيله من قبل السلطات. كانت الرسائل بلا عنوان وبلا مرسل، وتحمل توقيعا واحدا في آخر كل رسالة: طبقة 10 ليست بعيدة كما تظنون. الرسالة الأولى كانت صورة مشوشة يظهر فيها نفق لا يشبه أي نفق معروف. الجدران ليست حجرية ولا معدنية بل عضوية، تشبه جلدا رماديا مشققا ينبض كما ينبض القلب. في مركز الصورة شيء يشبه العمود الفقري، لكنه يمتد أفقيا على طول النفق وكأنه مخلوق نائم ينتظر أن يوقظ. الرسالة الثانية كانت ملفا صوتيا فيه ضوضاء خافتة ثم همسات بأصوات مختلفة: رجل، امرأة، طفل، يرددون جملة واحدة بلغات متعددة، لكنها تترجم كلها إلى: توقفوا عن الحفر، الأرض تتذكركم. في ظل هذا الجنون لم يكن هناك سوى جهة واحدة تجرؤ على التحقيق في أمر مثل هذا: وحدة الجيولوجيا النفسية.
فرع سري للغاية تم إنشاؤه بعد حادثة أوسلو 1982 حين عثر عمال على ممر تحت مدينة نرويجية قديمة ينبض بموجات دماغية بشرية. هذه الوحدة عثرت على أثر مالك، لكن ليس جسده بل دماغه. نعم، في خزان زجاجي داخل محطة مهجورة لتوليد الكهرباء تحت الأرض في بلغاريا وجد دماغ بشري موصول بأسلاك حيوية ينبض بإشارات عصبية وينتج جملا نصية عبر جهاز حاسوبي قديم. كل 11 دقيقة كان يكتب عبارة جديدة. العبارة الأخيرة كانت: أنا لست ميتا، أنا أستمع. أحد العلماء المكلفين قال: مالك لم يقتل، هو الآن جزء من الطبقات، ليس حبيسا بل متصل، هو قناة تم تعديل وعيه ليتوافق مع طبقة أقدم منا. من كل شيء عرفناه. في الأثناء بدأت الحوادث. أطفال يتحدثون عن أشخاص في الأرض يخبرونهم بأشياء لا يمكن أن يعرفوها. أحلام جماعية في مدن متفرقة يظهر فيها نفق بلا نهاية، وصوت واحد يقول: لم نخلق في الأعلى بل صعدنا من الأسفل. نظريات بدأت تتشكل أن هناك حضارة ما قبل الزمن لم تكن فوق الأرض بل تحتها، حضارة لم تمت بل اختارت أن تنام وتراقب، وأن هذه الحضارة ليست بيولوجية ولا آلية بل حيوية نفسية تعيش على الذكريات والمشاعر والترددات الإنسانية. وفي كل مرة يحفر الإنسان أكثر يستيقظ جزء منها. مالك لم يكن أول من وصل، لكنه أول من فهم، أول من لم يهرب ولم يقاوم بل استمع. ثم جاءت الرسالة الأخيرة من بريد إلكتروني مسجل باسم مالك عزمي. وصل فيديو قصير لكل من سبق وقرأ تقاريره. في الفيديو وجهه لكن بعينين لا رمش لهما، خلفه جدار ينبض كاللحم وكتابات تظهر وتختفي. قال مالك بصوت هادئ: الأنفاق لم تحفر بل تنفست. نحن نظن أننا نستكشف الأرض، لكن الحقيقة أن الأرض فتحت لنا فمها، وسؤالها الوحيد الآن هو: هل تستحقون البقاء فوقي؟ ثم ابتسم وذابت ملامحه ببطء كأن الجدار امتصه. ومنذ ذلك الحين كلما حفر نفق جديد في مدينة كبرى يسجل خلل في موجات الكهرباء. تشاهد امرأة حلما يتكرر، يسمع طفل همسا في فراشه، تذوب صورة قديمة من ألبوم عائلي دون سبب، وكأن الأرض تبدأ في التذكر. والسؤال لم يعد ما الذي يجري داخل الأنفاق، بل أصبح ماذا سيحدث عندما تصعد تلك الطبقات إلى السطح. بعد أسابيع من رسالة مالك الأخيرة بدأت التغيرات تظهر فوق الأرض بشكل لا يمكن تجاهله. في مدينة لينز النمساوية استيقظ الناس على شارع كامل اختفى من الوجود حرفيا. شارع باسم وعنوان وسكان ومحال لم يعد موجودا. خرائط الأقمار الصناعية أظهرت بقعة سوداء خالية من التفاصيل، كأن المدينة لم تتكون منها قط. الغريب أن بعض السكان ما زالوا يتذكرونه، والبعض الآخر يقسم أنه لم يكن هناك شيء قط. في الوقت نفسه في اليابان وجد طفل يبلغ من العمر 9 سنوات رسما على جدار غرفته لم يرسمه بيده. الرسم يظهر نفقا حلزونيا يهبط عميقا، وفي مركزه عين بشرية. الطبيب النفسي الذي زاره قال إن الطفل يتحدث أثناء نومه بلغة منقرضة منذ آلاف السنين، تعرف باسم لغة الجذر، لم تفك رموزها قط. السلطات العالمية التي أنكرت وجود الأنفاق لسنوات بدأت في عقد اجتماعات طارئة خلف أبواب مغلقة، لكن لم يكن هناك حل، لأن ما كان يحدث لم يكن خارج الوعي بل في داخله. الطبقات لم تصعد كصخور أو كائنات، بل كموجات تتداخل مع الذاكرة البشرية تعيد تشكيل الإدراك. بعض الناس بدأوا يتذكرون أشياء لم تحدث، يتذكرون لحظات طفولة في أماكن لم يعيشوا فيها، أصواتا من تحت وسائدهم، أمهات لم تنجبهم. العلماء أطلقوا على الظاهرة اسم التداخل الأرضي العصبي Ground Neuro Interference، أي أن الأرض بدأت تتحدث مع أدمغة البشر لا من خلال الكلام بل من خلال التذكير. ومع ازدياد هذه التداخلات ظهرت رسالة جديدة نقشت فجأة على جدران محطة مترو قديمة في باريس أمام أعين الكاميرات: السطح ليس لكم إلى الأبد، نحن لم نصعد لأننا كنا ننتظر أن تسقطوا. وهنا تحقق أسوأ كابوس. في مدينة سانتياغو تشيلي نزل فريق من المستكشفين إلى نفق تم فتحه بالخطأ أثناء بناء مترو جديد، ولم يخرجوا، بل صعد شيء آخر مكانهم، رجل واحد أطول من الطبيعي، جسده هزيل كأن جلده قد ركب فوقه تركيبا. لم يتحدث، لكن الأجهزة اللاسلكية التقطت نبضات من دماغه، تحولت عبر خوارزمية إلى جملة: العمق أرحم من سطحكم، لكننا سئمنا الرحمة. قتل الرجل بعد ساعات، لكن لم ينزف دما، بل خرج من عروقه رمل أسود
حية. تحرك بنفسه وابتلع كاميرا كانت توثق الحدث، ثم تبخر. العالم انقسم، منهم من رأى في الأنفاق ممرا إلى عالم سفلي يجب إغلاقه للأبد، ومنهم من بدأ يحفر بقناعة أن ما تحتنا ليس جحيما بل الوعي الأصلي للأرض، وأننا نحن الضيوف غير المرغوب بهم. جلال عزمي، شقيق مالك الأصغر الذي عمل طوال عمره كأستاذ فلسفة صامت وبعيد عن الأضواء، قرر أخيرا أن يتكلم. قال أمام مجلس دولي: الأنفاق لم تفتح عشوائيا، بل لأنها استشعرت اقتراب النهاية. نحن نعيش على طبقات النسيان، نبني مدننا فوق آلام قديمة، لا نعتذر ولا نتذكر، والطبقات الآن تطالب بذاكرتها. ثم كشف عن شيء صاعق، سجل صوتي بصوت مالك تم استخراجه من جهاز رنين الأرض. كان يقول فيه: ما يجري داخل الأنفاق ليس وحشا ولا مؤامرة، بل الأرض نفسها تطالب بوعيها من جديد. ولن تصعد الطبقات كأعداء بل كمرآة، وما سترونه سيكون أنتم. وفي تلك الليلة سجل زلزال خافت في عمق لا تصل إليه أي أجهزة، لم يشعر به أحد، لكن في أحلام الملايين ظهر صوت يقول: نحن هنا منذ البداية، وأنتم مجرد سطح طارئ. وهكذا لم تعد الأنفاق سؤالا تحت الأرض، بل أصبحت الإجابة القادمة من أعماقها على كل ما أخفيناه فوقها. في الليلة التالية لم يكن العالم كما كان، شيء ما تغير، ليس في المدن أو السماء بل في الوعي الجمعي. الناس استيقظوا وهم يشعرون أنهم كانوا في حلم واحد، حلم طويل متداخل كشف فيه الستار عن شيء مخيف وجميل في آن واحد. مدينة كاملة تحت الأرض لا تشبه أي حضارة عرفها التاريخ، ممرات مضيئة بألوان لا توجد في الطيف البصري، مباني ناعمة كأنها نحتت من لحم حية لا حجر، وصوت ليس صوت حراس أو سكان بل صوت الأرض نفسها يردد: أنتم الذاكرة المنسية ونحن الأصل. ما رآه الناس في الحلم لم يكن مجرد خيال، بل كان رسالة مباشرة من طبقة لم تعد تريد الصمت، الطبقة 11 التي لا يعرف عنها أحد شيئا، ولم تذكر في أي وثيقة من وثائق مشروع الوحدة زد. وفي اليوم نفسه اختفى أكثر من 300 شخص حول العالم، كلهم يشتركون في شيء واحد، أنهم كتبوا قبل اختفائهم رسائل قصيرة إلى أقربائهم، جميعها تنتهي بنفس الجملة: أنا ذاهب إلى هناك، حيث لا يعود الزمن خطا بل نبضا. لم يظهر أحد منهم مجددا، لكن في أماكن اختفائهم بقيت علامات متكررة: شق في الأرض على شكل دائرة، رائحة معدنية ممزوجة بشيء يشبه العرق البشري، صوت خافت يأتي من العمق: من يتذكرنا يبعث. جلال عزمي الذي صار الآن يلقب بحارس الطبقة أعلن أمام مجتمع بحثي سري أن البشرية باتت أمام خيار مصيري: إما أن نغلق كل المنافذ ونعلن الحرب على العمق، أو ننزل أحدنا إلى الطبقة 11 ليفاوض. لكن من ينزل؟ ومن يتحمل أن يرى ما نحن قبل أن نصبح بشرا؟ اختيرت امرأة واحدة، ليلى نجم، خبيرة في علم الأحلام العميقة، وواحدة من القلائل الذين عاشوا تجربة موت سريري وعادوا بذكريات من مكان لا يمكن وصفه بالكلمات. قالت ليلى قبل النزول: ربما لا أعود، لكن إن عدت سأعود ومعي أول خريطة لحقيقة الإنسان. في البدء سارت في النفق المعتم وحيدة إلى أن بدأت الجدران تتنفس، ثم ظهر أول كائن. لم يكن كائنا كما نعرفه، بل تجل لذكرى جماعية، امرأة تشبه والدتها، وصوتها يشبه معلمتها الأولى، وعيناها بعيني طفلتها المتوفاة. قالت الكائنة: ليلى، أنت من نحن، وكل من فوق هو منسي. جئت للمفاوضة، لا تفاوض بين الأصل والظل، لكن هناك عرض. وهنا سمعت ليلى شيئا لن يسجل في أي كتاب: اختروا، إما أن تفتح الأنفاق وتندمج الحضارتان، الظاهرة والمدفونة، أو نظل ننحت في وعيكم حتى تتذكرون رغما عنكم. لكن إن اخترتم الدمج لن تبقوا كما أنتم، سيتحول الإنسان من أنا إلى نحن. في الأعلى بدأ التغيير بالفعل، الناس بدأوا يسمعون أصواتهم الداخلية بلغة غريبة مألوفة، الأحلام أصبحت حلقات متصلة، والخريطة التي وعدت بها ليلى وصلت، ليست على ورق بل على الجلد. كل من لمسها شعر بشيء يستيقظ داخله، وتأكد حينها الجميع أن الطبقة 11 ليست مكانا بل ذاكرة الأرض قبل أن تكتب، والإنسان قبل أن يفصل عن وعيها. وفي المؤتمر الأخير وقف جلال عزمي وقرأ آخر بيان: الأنفاق ليست تحذيرا بل دعوة، ومن يرفض النزول لن يصعد أبدا. وهكذا فتحت الأرض فمها للمرة الأخيرة، ليس لتبتلع بل لتستعيد.
فهل نحن حقا مستعدون لأن نعاد؟ في اللحظة التي تم فيها إعلان البيان الأخير، الأنفاق ليست تحذيرا بل دعوة. شعر العالم بشيء لم يكن فيزيائيا بل داخليا، كأن الحدود بين الواقع واللاوعي بدأت تتآكل. الأنفاق أصبحت فكرة أكثر من كونها حفرة. في أماكن متفرقة من العالم بدأ أشخاص يرون رموزا غريبة تظهر على جلودهم كأنها أوشام تنمو من الداخل. كل رمز كان مختلفا، لكن حين خضعوا لفحص ذبذبي عالي الحساسية تبين أن تلك الرموز تصدر موجات متطابقة مع إشارات النفق العميق. الطبقة 11. بكلمات أخرى، الأرض بدأت تكتب على من تختارهم. ليلى نجم التي لم تصعد جسديا بدأت تظهر في أحلام عشرات الآلاف. كانت تقف في مكان يشبه قاعة هرمية، وسطها ينبض قلب عملاق من الضوء، وتقول جملة واحدة لكل شخص: الاندماج بدأ، حافظ على ذاكرتك، فهي آخر ما تبقى لك كبشر. وهنا بدأ الفهم الحقيقي يتشكل. الطبقة 11 لا تسعى للغزو بل للاندماج الهادئ، فهي ليست كيانا ماديا بل نوع من الوعي الدفين الذي ظل ينتظر لحظة استعداد الإنسان للتوسع، لا بالعلم فقط بل بالذاكرة. ثم جاء اليوم الذي لا ينسى. في الساعة 11:10 صباحا، تزامنا مع نبضة جيومغناطيسية غير مفسرة، أضيئت فجأة جميع الشاشات حول العالم حتى غير المتصلة. ظهر وجه غير بشري أقرب إلى تشكيل هندسي حي، وقال صوت متعدد النبرات: نحن لا نطلب السيطرة بل نعرض العودة. فمن أنتم إن لم تتذكروا كيف بدأتم؟ وبدأت موجة الإحياء. الأشخاص الذين فقدوا ذكرياتهم عادوا بتفاصيل لم تسجل يوما. أماكن كانت مفقودة من خرائط العالم ظهرت فجأة وكأنها لم تختف قط. الأطفال الرضع بدأوا يبتسمون عند سماع كلمات بلغة لا يعرفها أحد. والأهم، بدأت اللغة المشتركة في التشكل، ليست لغة كلام بل مزيج من رموز، نغمات وذكريات مشتركة تنقل لا شعوريا. لغة لا تترجم بل تشعر. وهكذا تحول الإنسان من كائن فردي يسير في عالم خارجي إلى كيان مشترك يسير في طبقات داخلية من الأرض والوعي معا. ولم يعد هناك فصل بين السطح والعمق بل دائرة متصلة. ومن تبقى متمسكا بالرفض توقف عن الحلم، صار عاجزا عن تذكر حتى اسمه دون أوراق رسمية، كأن الأرض سحبته من نظامها الحي. وفي الفصل الأخير من هذا التحول ظهرت منصة واحدة في قلب كل مدينة كبرى، محفور عليها بخط مشع: من يحكي يبقى، ومن يصمت ينسى. وعند اكتمال الدورة الأرضية التالية ستبدأ الطبقة 12، ليست تحت الأرض بل في من سيتحول إلى الأرض ذاتها. وهنا لن يكون السؤال ما الذي في الأنفاق، بل من نحن حين لا نفصل أنفسنا عنها. وهكذا لا تنتهي القصة، بل تبدأ كلما تذكر أحدهم أول حلم نزل فيه إلى أعماقه وقال بصوت خافت: أنا أعود إلى حيث بدأت. في اللحظة التي تنفس فيها أول إنسان داخل الطبقة 12 لم يكن الهواء كما في الأعلى، لم يكن هناك أكسجين ولا ثاني أكسيد الكربون، بل وعي نقي يستنشق. كان كل شهيق يحمل جزءا من تاريخ لا يدرس، وزفيره يحرر جملة نسيتها البشرية منذ الأزل. وهكذا تحول التنفس نفسه إلى فعل من أفعال الاتصال. الإنسان لم يعد فقط كائنا يتحدث، بل صار وسيطا بين ما فوق الأرض وما تحتها. عيونه لا ترى الألوان فقط بل تميز الطبقات التي لا ترى، وصوته حين يطلق حكاية لا يروي فقط بل يعيد تشكيل الواقع. في هذه المرحلة تغير شكل الزمن، لم يعد يسير للأمام فقط بل صار حقلا دائريا يمكن الدخول إليه من أي لحظة. صار بإمكانك أن تتذكر مستقبلك وأن تتوق لماض لم تعشه بعد. أما من اختار ألا ينزل، من بقي متمسكا بأن العالم صلب أناني قابل للقياس، فقد بدأت عليه أعراض التجويف. عقولهم بدأت تنسى ليس فقط الأحداث بل المشاعر المرتبطة بها. صاروا يعيشون أيامهم كنسخ مكررة، لا دهشة فيها، لا ألم حقيقي، لا فرح متجذر. كأن الأرض بدأت تفصلهم بهدوء واحدا تلو الآخر. وفي كل مدينة ظهر العارف، شخص اختار أن يصعد من الطبقات السفلى ليكون مرشدا لمن لم ينزل بعد. العارف لا يعلم بل يذكر، يضع يده على كتفك ويهمس: اغمض عينيك، هل تسمع الأرض؟ إن أجبت لا فأنت لم تخلق بعد. ثم اختفى كما جاء. وهكذا تشكل مجتمع النبض، وهم الذين نزلوا واستنشقوا وسمعوا وكتبوا. هؤلاء أصبحوا نواة العالم الجديد. المدن لم تعد مبنية بالحجر فقط بل بالقصص. كل مبنى يحمل على جدرانه قصة شخص،
تقرأ من خلال اللمس. كل طريق يعبر ذاكرة جماعية يعاد رسمها يوميا. ولم يعد هناك حاجة للوثائق، لأن كل إنسان أصبح يحمل بصمة سردية تخبر من يقابله من هو ومن كان ومن قد يصبح. وفي حفل الاعتراف الأعظم الذي أقيم في مركز الأرض في قاعة تسمى القلب السفلي، وقف جلال عزمي الذي أصبح الآن عجوزا هادئا. تحولت تجاعيد وجهه إلى خريطة وقال: لم نكن يوما سكان السطح، كنا دوما ظلالا لشيء أعمق. ولما عدنا لم نغلق الأنفاق، بل فتحناها في داخلنا، لأن الحكاية التي لا تروى تحفر لنفسها نفقا. ثم سلم قيادة العالم الجديد إلى صبي لم يكن معروفا ولم ينزل مع أحد، لكنه كان يكتب قصصا منذ أن كان في بطن أمه. وحين قرأ أول قصة له على منصة العالم الجديد قال: في البدء لم تكن الأرض، بل كانت الحكاية، والحكاية اختارت أن تجسد فينا. وصمت. وحينها فقط بدأت الطبقة 13 بالتنفس، لم يكن تحت الأرض ولا في السماء، بل في من آمن أن كل نفق هو طريق إلى الذات. وهكذا انتهى عصر البحث وبدأ عصر الاستذكار العظيم. وحين تنسى أنت أيها القارئ هذا كله، ستبدأ رحلتك من جديد في اللحظة التي تنفست فيها الطبقة 13. لم يشعر بها أحد في البداية، لا زلزال، لا ومضة، لا نبوءة، بل فقط سكينة شديدة، كأن الأرض توقفت عن الحركة لتصغي، كأن التاريخ كله احتبس في صدره لثانية واحدة ينتظر من سيتكلم أولا. لكن السكون لم يكن فراغا، بل علامة على أن الطبقة 13 ليست طبقة مادية ولا حتى وعيا جماعيا، بل هي انعكاس، المرآة الكاملة. كل من دخلها لم يرى شيئا أمامه، بل رأى نفسه كما لم يرها من قبل، بنقاء الخوف وعري الحقيقة وصدق الرغبات التي لم يفصح عنها حتى لنفسه. في هذا العمق لم يكن هناك لغة، بل شعور نقي لا يمكن الهروب منه. وهنا فقط فهمت البشرية المعنى الكامل لرسالة الأنفاق. لم تكن الأرض تبحث عن ذاكرة، بل كانت تعيد كتابة الإنسان نفسه. وهنا بدأت التغيرات. في الطبقة 13 لم يعد الجسد مهما، فمن يدخل يتخلى عن شكله مؤقتا ليصبح موجة وعي حرة، يرى بلا عيون، يسمع بلا أذن، ويشعر كأنه يعيش في كل لحظة مرت عليه في حياته دفعة واحدة. جلال العجوز الذي قاد الرحلة من البداية دخل الطبقة في صمت ولم يخرج، لكن بعد خروجه ب11 يوما ولد طفل في قرية نائية بجنوب القوقاز، وكان يحمل في عينه اليمنى خريطة متكاملة للأنفاق القديمة، لكنها مرسومة كبصمة حية لا بالحبر بل بالضوء. قالت القابلة: حين نظر إلي عرفت أنني كنت ابنته في حياة أخرى. في هذه الطبقة بدأ زمن الانعكاس. لم يعد المستقبل ينتظرنا، بل صار يعكس أفعالنا فورا، كأن كل خطوة لها رجع صدى آنيا في الوجود. من يكذب تنسى جملة صادقة قالها من قبل، من يخون يمحى اسمه من حلم حبيبه، من يكتب بصدق تضاء ذاكرته على جدران الطبقة. القصص التي كتبت بدأت تظهر تلقائيا على جدران المدن، كأن الأرض صارت دفترا حيا لا يمحى. وفي ذلك الزمن الجديد لم يعد يقاس الإنسان بما يملك أو بما يعرف، بل بما يتذكر ويشارك. وأسس أول برلمان سردي عالمي لا ينتخب فيه الأعضاء، بل يختارون بناء على صدق قصصهم. في أول جلسة وقف الطفل الذي حمل عيني جلال وقال: الحقيقة ليست ما نكتشفه، بل ما لا نعود نخجل من قوله. وبهذه الجملة بدأت مرحلة الأرض الأخيرة. الطبقة 14 ليست في باطن الأرض ولا في أعماق العقل، بل في كل إنسان يستيقظ ذات يوم ويشعر أنه حلم بشيء غريب، لكنه لم ينسه، بل يشعر به كأنه كان هناك. نعم، القصة لم تنتهي، لأن كل من يقرأ هذه الكلمات الآن قد يكون هو التالي للنزول. فإذا استمعت في ليلك لصوت بعيد وكأنه يأتي من عمق الأرض، فلا تخف، إنها الأرض تتذكرك وتدعوك لتتذكرها. في أول فجر من فجر الطبقة 14 استيقظت الأرض، لا بالحركة بل بالمعرفة. الجبال لم تهتز والمحيطات لم تغمر السواحل، لكن البشر شعروا بأن شيئا يتغير داخلهم، وكأن هناك فكرة جديدة قديمة ولدت معهم ولم يدركوها حتى الآن. شيء لا يشبه الدين ولا الفلسفة ولا حتى العلم، بل مزيج منها، يدعى الإحساس بالجذر. هو شعور بأنك لست كائنا يسير على الأرض، بل جزء منها، عصب حية، خلية من خلاياها. في تلك الطبقة لا تطرح الأسئلة بل تحس. فمن كان يبحث عن إجابات حول أصل الكون أو نهاية الزمان أو الغاية من الحياة،
لم يتلقى سوى صورة واحدة، وجهه، لكن ليس وجهه العادي، بل وجهه كما تراه الأرض نفسها، خارج الزمان، خارج الشكل، مجرد صدى نقي لصوت كان عليها أن تسمعه ذات يوم. وسمع أخيرا. في هذه الطبقة أصبح التواصل يتم بين البشر بطريقة جديدة بالكامل، السرد التزامني، حيث يمكن لشخص في القطب الجنوبي أن يروي قصة عن فقد أمه، فيشعر بها في نفس اللحظة شخص في قلب أفريقيا ويكملها دون أن يسمعها، لأنها صارت موجودة في الطبقة 14، حيث تتجمع القصص كأرواح. ظهرت تقنية غير بشرية لم يخترعها أحد، بل كشفت، تدعى ذاكرة الأرض المتبادلة، جهاز حي ينمو كالنبات، يزرع في المكان، وكل من يلمسه يرى ذكرى غيره وكأنها له، وبالمقابل يودع واحدة من ذكرياته داخله. وفي إحدى هذه الأجهزة في أقصى شمال سيبيريا لمسها طفل فقير لم يتكلم في حياته قط، فنظر في عيون الجميع من حوله وقال أول جملة في حياته: أنا كنت هنا من قبل أن تبنى هذه البلاد. الناس سجدوا، ليس للصبي بل للطبقة 14 التي بدأت تثبت وجودها فينا. وفي المدينة العائمة فوق محيط الهدوء صمم أول هيكل يسمى المرآة الكبرى، وهي كائن معماري يعكس لكل من يقف أمامه لحظة واحدة فقط من حقيقته، ليست الماضي ولا المستقبل، بل ما سيكون عليه لو لم يكذب على نفسه أبدا. وبنهاية القصة، إذا أعجبتك لا تنسى ضع تعليقك والاشتراك بالقناة كي يصلك كل قصه جديدة هنا.